طبعا هاي هسه حاليا بلش الاحماء والشمس ما شاء الله بدت تحتر. اليوم مبين يوم مليء في المغامرات. يلا حبايب قلبي، let's go. صباح الخير حبايب قلبي. طبعا اليوم سفرة مدرسية، رايحين يسموها Sport Samstag، يعني يوم الرياضة. طبعا رايح ببايسكل حبيبي، وهذه مكسيكو كيرخة، طبعا هذه الكنيسة المشهورة في فيينا Donauinsel، وهذا النهر مشابه الى شط العرب. فخلينا نروح ونشوف الجولة ونقول لكم let's go. خلينا نروح نشوف جماعتنا. حاليا عندنا نقطة تجمع. طبعا اليوم اللعبة شباب وبنات، وطبعا هاي وانا رايح بالطريق نراويكم هذا Donauinsel وجماله. شوف هذا هنا ناصب خيمته على مود شنو يصير سمك. Wow، شوف هاي جديدة طبعا بنص الماي، هاي حاطيها جديدة، اول مرة اشوفها. طبعا هاي المنطقة اللي تشوفوها بالصيف تجي العالم والعوائل هنا تشوي ويقعدون يتمتعون بهذا المنظر الجميل. صراحة روعة، بس ما اعرف شنو هاي حاطيها هنا جديدة، ما كانت قبل موجودة. طبعا هذا البايسكل يا اخوان صراحة صدق اخو خيته، يحب المشي. طبعا حبايب قلبي، وحاليا نقطة التجمع، الاحباب كلهم متجمعين. طبعا هاي النقطة اللي احنا متجمعين بها اسمها Neue Donau، يعني النهر الجديد. طبعا جاي ننتظر بعض الاصدقاء حتى نعبر على الجهة الثانية، نعبر هذا الجسر ونروح هناك نلعب طوبة. اليوم البايسكل هذا الواحد ما جربه. هاي الاصدقاء توجهوا الى نقطة التجمع ونقطة اللعب والرياضة. ولا هذا يجي هسه شنو ال U-Bahn، منظر روعة. ها صدنا هذا ال U-Bahn، هذا النهر. طبعا البايسكل ماكو وحده ما تريد تجربه، النوب لا يخربوه، بس يلا يستاهلون. طبعا هسه راح يلعبون شنو؟ راح يلعبون كرة السلة، وحاليا جاي يقسمون بعض فريقين. انا هسه اصور شوي واطب بنصهم. الجو بدا يحلى. يوم مليء بالمغامرات. Ich gebe entweder so oder so. Egal, egal, egal. Egal. Super. Super. Oh! Oh, good, good, good. Good. Sehr gut. Very good. Good los. Super. Sehr gut, Lena. Yalla. 1-0. Da 1-0. Right, er ist Reis mit Fleisch. Das ist right. Das ist right. Start karo. Das ist right. يلا تورين. Right. Biryani essen. راد برياني نقول لكم راد جاي ياكل Aber تمن this برياني. biryani cooked by Sima. By سيما. الله، سيما سوت And this هذا pizza, ولا cooked ما by Sima. مو طريق ما في. Ich bin Faria. Das ist Churel. ولا very good عمي. Und das Essen ist sehr gut. والله sehr gut ها. Freut mich sehr. Danke schön, Sima. Bitte schön, gerne. طبعا هسه عفت الجماعة وجيت على صفحة شنو؟ اريد اغسل بايسكلي حبيبي، وهذا الماي يمي، وهاي جايب شامبو وياي وليفه. اليوم طلعه الا جديد من المنشأ، اليوم طلعه، بس الجو ما شاء الله يا اخوان، يعني يستاهل المجيء. يلا خلينا نغسل البايسكل. هاي راح اغسله اول شيء شنو؟ هيك غسله صغيره. الله، يطلع لونه الحقيقي، لونه يطلع. طبعا اليوم ما ظل واحد ما صعد بيه. هذا عبالي يصيح علي. الله، ريحته ريحته. Kein Problem. اسكت. ويلا، بحياته ما مغسول هذا البايسكل. طبعا احنا العراقيين نحب الغسل، نحب نعتني بالشغله مالتنا، نحب نعتني بالشغله مالتنا، ما اعرف ليش. بايسكلات، سيارات، نحب نغسلها. اريد اجلف التايرات، التايرات مالته كلش المداقر وسخه، المداقر مالته وسخه فدنو. يلا من يخلصها. طبعا هسه خلي نرشه شويه ماي حتى يطيح التراب اللي عليه. يبا هاي الغسلة الطيبة، وهسه صار اكشن. يعني هذا لازم نعتني به، لان هذا بايسكل مميز جبل، هذا مال جبال، الواحد لازم يداري الشغلة اللي تونسه. Schau, schau. كارثة بعرض. طبعا هسه انا شنو صديت قولشي شوي، حاره حاره يا اخوان، وهذا الارضيه تعب، هذه الارضيه تعب. يلا شوف ذول الفريق مالتي بيد الله. وين فريق سيجود ولا راح يجيني جول. طبعا هسه شنو وقت الاستراحه، لان يا اخوان صراحه الجو ما يساعد، حاره، وهذا القاع الجير التعب. طبعا الساحه انترست لان اجت عالم هم من غير دول، من غير يعني مدرستنا، هم يلعبون سله وكره السله. طبعا هسه شنو وقت الجراديه شنو وقت الكراديه. طبعا هنا اخونا مدرب مال تايكواندو من سوريا، لسه ما عرفت ايش اسمه. Wow man، what man. حبايب قلبي، طبعا هسه انا وماكس، ماكس الانصر الليره. ها Hallo. Hallo كريستو. طبعا راح يراوينا دراجته اللي مشتريها البارحه، ياماها موترات ده ياماها. ولا يلا تعال خلينا نشوف الياماها مالته وبيش ماخذها. طبعا هذه Warte, ich muss kurz noch, jetzt ist nicht spannend. لا شاو يقول لك هسه مو الوضعيه. طبعا هاي الياماها اللي مشتريها. Wie viel hast du gekauft؟ بيش اشتريتها خلينا نقول له؟ Nein, nicht gekauft, geschenkt. Geschenk. Schau, Geschenk bekommen. ما شاء الله. طبعا هاي جايت له هديه، بس والله روعه روعه روعه. طبعا واجد حلوه، عمرها 30 سنه هذه، بس نظيفه. طبعا هو يقول يعني مثل الهديه ب 800 منطيه اياها، بس الدراجه ما شاء الله عليها. Wie viel schneller fährt؟ 220، 220 تمشي. بالعافيه عليه والله. ابو بس صوت. Ja. طبعا راح نشغلها.